معلومة لغوية قوية جدا في أقل من دقيقة. ما معنى هذه الكلمات؟ تغدو أي الخروج في الصباح، تغدو من الغدوة أي وقت الصباح. خماسا معناه جائعة وبطونها فارغة. وتروح معناه أي تعود في وقت المساء، وتروح من الرواح، الرواح أي وقت المساء. بطانا معناه شبعانة ممتلئة البطون. أصلا هذه كلمات الحديث. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير، تغدو خماصة وتروح بطانا. معناه الطير يخرج في الصباح الباكر من عشها خماصا جائعة، وتروح معناه أن يرجع الطير في المساء بطانا أي شبعانا.